خلال فترة الحمل قد تجد المرأة نفسها تتقلب في السرير في محاولة منها للحصول على الراحة قبل الخلود إلى النوم، فللأسف قد لا تنفع وضعيات النوم المعتادة قبل الحمل للمرأة، وبالذات النوم على البطن، فمع ازدياد حجم البطن تصبح المرأة غير قادرة على النوم على البطن. وهنالك عدد من الأسباب لهذا الانزعاج، ولكن لحسن الحظ توجد بعض وضعيات النوم التي من الممكن أن تساعد في الحصول على قسط كافي من الراحة. وليس هناك أي مشكلة من النوم على البطن في الفترة الأولى من الحمل، ذلك لأن الجنين يكون لا يزال صغيرا ومحميا بعظم الحوض، ولكن ومع تقدم الحمل وازدياد حجم البطن يصبح النوم على البطن غير مريح وصعب، والأهم أنه يكون خطيرا على الجنين، لأنه وبالنوم على البطن يكون الجنين تحت الضغط الناتج عن وزن الأم، فيعرضه ذلك لخطر حدوث الإجهاض. وهناك بعض الأسباب لعدم الراحة في النوم أثناء فترة الحمل، ومنها الآتي: زيادة حجم البطن، فبذلك يتشكل الضغط على المرأة نتيجة الوزن الزائد، ألم الظهر وبالأخص عند النوم عليه، فمع وزن الجنين تنتج هذه الآلام. حرقة المعدة، فعندما يتوسع الرحم يضغط على المعدة مما يؤدي إلى الحرقة. ضيق التنفس، فكل هذا الوزن ومع الآلام التي تشعر بها المرأة يؤدي ذلك إلى ضيق التنفس. الأرق، لكن هناك بعض الطرق المناسبة للنوم أثناء الحمل والمريحة، ومنها الآتي: النوم على الجنب، وهو من أفضل الوضعيات للنوم أثناء فترة الحمل، وبالذات الجنب الأيسر، فهو يعمل على زيادة كمية الدم والمواد المغذية التي تصل إلى المشيمة والجنين، وبالتالي حصول المرأة على الراحة وحماية الجنين في الوقت نفسه. النوم بوضع وسادة بين الساقين، وبالأخص إذا كانت المرأة تعاني من آلام الظهر، فالوسادة تعمل على تعديل وضعية النوم بحيث يقل الضغط على الظهر. النوم على الجنب مع وضع وسادة في أسفل البطن، وبهذه الوضعية تكون الوسادة كمسند للبطن فتعمل على التخفيف من وزنه. رفع القدمين عن طريق وضع بعض الوسائد أسفل الساقين، فالمرأة تشعر بألم الساقين طوال فترة الحمل مما يؤدي إلى الأرق وصعوبة النوم، لذلك وبرفع القدمين يزول الألم إلى حد ما. ومن المهم تجنب الوضعيات التالية عند النوم في فترة الحمل، هذا لحماية الأم والجنين: النوم على الظهر، فهو يؤدي إلى زيادة الألم. النوم على البطن له خطورة على الجنين والأم. رفع الأقدام قريبا من البطن يؤدي ذلك إلى زيادة الضغط على الجنين وعدم الراحة.